ورجعنا من جديد في حلقة جديدة من حكايات نوح. عايزك بقى تسمع كويس وتكمل معايا الحكاية دي للآخر، علشان دي مش قصة إعدامه بس، دي قصة واحد افتكر إنه ضحك على الموت، والموت استناه لحد ما يطمن خالص، وبعدين راح. ولا أقول لكم، تعال نرجع من الأول خالص. سنة 1981 شاب اسمه مايكل جودوين وقف قدام حكم مفيش بعده كلام، حكم الإعدام بالكرسي الكهربائي. مش رصاص ولا حبل، لكن كهربا دخل الجسم علشان تطفيه. الكرسي كان جاهز والولاية كانت مستنياه، وكل يوم كان بيصحى وهو عارف إن في قطعة خشب وحديد مستنية تاخد آخر نفس في حياته. لكن السنين عدت والاستئنافات طولت، وفي سنة 1983 حصل اللي محدش كان متوقعه. الحكم اتخفف من إعدام لسجن مؤبد. ساعتها مايكل حس إنه اتولد من جديد، وإنه هرب من الكرسي، وإن الكهرباء اللي كانت مكتوبة عليه خلاص خرجت من حياته للأبد، نفت بعجوبة. بس اللي مايكل ما كانش فاهمه إن الموت لما يسيبك مش دايما بيكون نسيك، أحيانا بيكون بس متأجل شوية. وصلنا لحد مارس 1989. مايكل كان جوه زنزانته، ولا في محكمة ولا في قاضي ولا في كرسي إعدام. يوم عادي من أيام السجن التقيلة الخنيقة. تلفزيون قدامه، السماعة بايظة، فقرر يصلحها بنفسه. لكن القدر كان ليه رأي تاني. سلك كهرباء مكشوف، وهو بيصلحها تصليح بدائي ما خدش باله منه. في اللحظة دي اتغيرت كل حاجة. ما خدش باله انه كان قاعد عريان على مرحاض معدني ماسك السلك، وفي لحظة غباء قرر ان هو يقطع السلك بسنانه. ثانية واحدة كانت كفاية، والشرارة ضربت، وهو بالمرحاض المعدني اللي كان فيه تحول لموصل جيد جدا للكهرباء. الكهرباء مشيت في جسمه زي وحش مطلوب. مفيش صريخ، مفيش انذار، مفيش فرصة ان هو يقدر يفلت. مات في مكانه جوه زنزانته، ومن نفس الحاجة اللي كان فاكر انه نجا منها. اغرب مفارقة سجلها التاريخ. راجل هرب من كرسي اعدام كهربائي بتاع الدولة، انتهى بيه الحال ان هو يموت على كرسيه الخاص، كرسيه الكهربائي الخاص اللي عمله بايده. لا حارس ضغط زرار ولا حكم اتقرا، بس سلك ومعدن. والقدر كان مستنيه. هرب من الموت سنين، لكن لما جه وقته ما جاش في قاعة محكمة ولا على ايد قاضي، جه في زنزانة سجن، وفي لحظة واحدة خلص الحساب كله. علشان كده لازم تعرف ان قدرك هيصيبك مهما تهرب منه، ومهما تجري ومهما تحاول. المكتوب مفيش منه هروب. وبس كده. ما تنساش تشترك يا سيدي في قناة حكايات نوح علشان يوصلك كل جديد معانا. وسلام.